فرنسا راهي امنا وهي اللي رباتنا واعطت لنا هذا الخير. لو كان ما فرنسا راهو الشر يقتل فينا. واش نجموا نعملوا حنايا؟ ابره ما نجموش نعملوها، ولا محراث ولا تراكتور ولا موس. كونوا عاقلين، ما تتبعوش، ما تاخذوش راي هذا الغلط.